اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج عاملين ايه الاخبار؟ انا اسف جدا ان مفيش حلقه نزلت الاسبوع اللي فات، واسف جدا للناس انا كنت هعمل ريفيو عن التريكات بتاعتها. الحلقات دي انا هعمل ريفيو عنهم، بس كنت بفكر وبجهز لرمضان بقى ونشوف احنا هنعمل ايه ونجهز. بس الفكره كلها مش عارف انزل الحلقه امتى في رمضان. يا ريت تسيب لي كومنت تحت وتقول لي انت عايز الحلقه بتاعت البرنامج تنزل امتى في رمضان، ايه الميعاد المناسب انها تنزل فيه. نبدا باخبار الراب. في تريكات كتير وفي حاجات كتير حصلت، نمسك واحد واحد. عندك مثلا ابيوسف نزل 3 تراكات وانا نزلت حلقه واحده. ابيوسف نزل تراك مدينه وتمام وسمسم. حتى ما تسألنيش الساعة كام، رغم اني جبت ساعة جديدة. قلبي مات، انا ماكينة، انا مدينة جوايا حتت كتيرة. انا نفسي معرفش ازاي اخفيها، مش دلوقتي مش فاضي اما ابقى اجيلك عشان اعيد الحسابات. عارف انهي واحدة من ال3 ورقات، بعد كده مش هتشوفني غير على الشاشات. مش فاضي اخش تشات، خدني خير. محدش فاهمني، انا ظبطت نادرا ما بلمس القطة، بغسل وشي بالتورته. تقدر تعمل كل ده في اوضتك. سمسم كان احلاهم بصراحه. الالبوم بتاع ابيوسف لحد دلوقتي قوي جدا على فكره في الاغاني بتاعته كلها. انا عن نفسي اكتر تراكين عجبوني سمسم وريتوايلي. ابيوسف دلوقتي شغال على كليب هينزل قريب، وغير دلوقتي ان هو برده مركز على الحفله بتاعت الدي كاف اللي هتنزل وهيغني فيها معظم اغاني الالبوم بتاعته او كلها. برده في حاجه بقى عايزين نتكلم فيها بخصوص ابيوسف، ان في مسج ابيوسف كان باعتها لدوشه بيحفزوا فيها وان انت لسه صغير وقدامك لسه الوقت. انت 27 سنه، انا 35 سنه و34 سنه وفاضل لي سنه في الملعب وبتاع. الناس كلها طبعا سابت ان ابيوسف بيدعم دوشه وواقف في ظهره، وسابت ان دوشه ممكن يعتزل والكلام ده، والناس ركزت ان ابيوسف فاضل له سنه ويبطل. طبعا الكلام ده كله مش حقيقي. الفكره كلها ان ابيوسف بيقول لدوشه انت اصغر مني، فانت فرصه بالنسبه لك اكبر ما هي مفتوحه بالنسبه لي. ده الموضوع مش مستاهل الضجه دي كلها. الضجه اللي بجد اللي مستاهل الموضوع ان دوشه هيبطل. ما ينفعش برضو رابر بحجم دوشه سواء انت متفق او مختلف عن اسلوبه، هو رابر ليه اسم وقديم، ما ينفعش يبطل بالطريقه دي قصه ابيوسف كلها. وعندك بعد كده ليجاسي نزل تراك اسمه فتى الشاشه. باسمي على لسانك، انا رامي الكل في الزباله. انا مش سهل بالنسبه لك، في ايه بره عنك انت مالك؟ غفلت الكل وقمت الشارخ. المود بتاع ليجاسي ده مختلف، بحس ان هو مختلف كمزيكا كفلو، بحس ان هو مختلف ودنيا تانية بصراحه، بس هو محتاج يسوي كليبات اكتر من كده. وعندك ويجز نزل تراك اسمه بولا بولا. بصحى عيش في كوابيس، احلام عايش في عالم اخر، بيردوك بفتافيت ما توقعوش غير النخس. مالكوا بينه وبالنص، مالكوا بينه وبالجيه. تراكات ويجز فلو بتاعها حلو ودنيتها قويه، بس التراك ده يعني انا ما اندمجتش مع التراك او ما عشتش المود بتاعه، حاسس ان هو قصير. الليركس بتاعته كانت حلوه جدا على فكره. وبرده نزل كليب مع عفروتو اللي هو بتاع مش هقول لك بيبي. جبت ملالين جبت بوازير، قلبك ده كمين قلبي الضياعين، بهرب منك اكني عامل مصيبه، موسيقى اعمل لك اللي تحبيه، ونسوق على عالم الاحلام بالمرسيدس هربان من الاحزان. كان مع علي ويزي وفيليكس ومينو زين. كليب عادي مش مفيهوش قصه ولا بتاع يعني، بس كليب كان عادي جدا على فكره، كان حلو برضه. وانا في حاجه بقى اخدت بالي منها، اول مره اخد بالي ان ويجز هو في الفيرس الاول وعفروتو هو في الفيرس الثاني، فكرهم العكس بصراحه. عندك مروان بابلو نزل كليب اغنيه ابو مكه. لا زميلي وريني الماده، عايزين ناكله عيش نعمله فته، لو جايه من الشام نرقص ودبكه. الراجل ده مود. كليب عبقري جدا على فكره، كتصوير مونتاج التمثيل كليب عبقري. هو قال لك ان 2019 دي بتاعتي، وهو فعلا بيثبت الكلام ده لحد دلوقتي. عندك بعد كده فرغلي نزل تراك اخير بعد كده باكتر من 5 شهور، ديس تراك بتاع شادي سرور. بتحكها فاسبها والعنار، اسمك يدفن جوا بير جنب الاسرار، عندي كتير لسه الحبل هكرر، كل كلامي سمب عشان دايما بيسيب سكار. موت من تراك على فكره حلو جدا تراك، بس الفكره كلها ان برده ما دسش شادي سرور لوحده، لا هو جايب كذا حد تاني. بس في كلام غريب طلع في الموضوع ده، يقول لك فرغلي بيطبل لمحمد رمضان. انت اكيد عارف فرغلي اصلا ان فرغلي دس شادي سرور عشان خاطر شادي سرور دس محمد رمضان. هو اصلا فرغلي داخل في صف محمد رمضان، بيتكلم عن محمد رمضان في التراك عموما يعني. المفروض ينزل اغنيه انا تمام اللي هي المفروض تنزل من 3 شهور اصلا، وهنا
عندنا بعد كده ركان نزل فيديو بيرد فيه على فرغلي. طبيعي جدا ان انت ترد على فرغلي بعد ما فرغلي يدسك برده في تراك، بس اللي مش طبيعي ان انت تقول كلام متناقض او كلام عكس بعضه، او انت تقول نفس الكلام طول اللايف. عموما انت طالع تقول انا استوديو وانا ممكن اسجل اي حد، لكن ما ينفعش انت تبيع كلامك ومش عارف ايه. طبعا الركان طبعا ساوند انجينير، طبعا ليه احترامه وليه تقديره قوي جدا في المجال، بس برضه ما ينفعش يقول حاجه كلامها مش مظبوط. هو اكيد عارف الرابر اللي بيكتب كلامه ده اصلا شاعر قبل ما يتقال ان هو راب اساسا. لا ده سلعه، ده شغل بيتعمل بيتباع، زي ما انت عندك استوديو بيتسجل وبتعمل مزيكا وبتبيع اساسا. ففكره ان انت تقول ان الكلام ما بيتباعش، ما ينفعش تبيع كلامك ومش عارف ايه، لا عادي جدا. شعراء كبار جدا بيبيعوا كلامهم عادي، وسيناريست بيبيع السيناريو بتاعه، طبيعي جدا كل ده بيحصل. انت برضه ما قلتش كده لعلي ويزي لما علي ويزي كتب التراك لشادي سرور بتاع المرسيدس والجاكوزي والكلام ده. فدي النقطه اللي انا مختلف فيها مع ركان. لكن هو ركان شخصيه قويه جدا في الميكس والماستر بتاعه طبعا، بس الفكره كلها ان هو لازم يخلي باله من الكلام اللي هو بيطلع يقوله. وعندك الجوكر احمد ناصر نزل تراك كره في عنق الزجاجه. التراك ده بالنسبه لي من اقوى التراكات اللي كتبها الجوكر عموما. اقوى تراك رومانسي مش سياسي، سواء انت مختلف او بتتفق مع الراجل ده، فالراجل ده بيكتب كلام قوي جدا. وعندك ال8 انش صورت تراك ستار بتاع عفروتو ونزلته. استحملتش قلت بيتش جو اواي يا حتى ضاق بلساني مس النارة، والشك يتطبق صاجة نعمل بيه حصالة، وانتي انا ستار اصحي فوق يا ماما، لقيت شخصيتك هايفة فحبوس الواوا. اي هرسيك انا لوحدي مالي. كليب كان عادي جدا على فكره، انا معتقد ان كليب علي ويزي كان اجمد بصراحه. وعندك دينيو نازل تراك اسمه ساعات بكون مبسوط واللي باقي بكون مضغوط. الحكاية للناس دي مش معايا، ليه مش عايز تاني بداية من الدنيا انا اكتفيت. بالنسبه لي التراك ده احسن من الثلاث تراكات اللي نزلوا قبل كده في الالبوم بتاعه. كان معاه فيدرو وبلاك ومسلم، الاربعه كانوا جامدين جدا. كورس كان عظيم بالنسبه لي. مسلم انا ما اندمجتش مع طريقته ومع صوته بصراحه، بس انا عجبني جدا ان الفيرس كله على قافيه واحده يعتبر. فيدرو برده كان كويس جدا. بس دينيو لما بدأ براب كان مود وكان ساحلني في حته تانية خالص. بدأ بقى يغني زعق. عموما ليه كده؟ كنت تكمل راب، هو حلو اللي انت عملته، بس انا في وجهه نظري ان انت كملت راب كان هيبقى كليب كان ممكن يطلع حاجه احسن واقوى من كده بكتير بصراحه. كليب هو كليب كلمات عادي عموما، بس كان ممكن يصور كليب بطريقه تانية اجمد بكتير. في تراك سمعناه اسمه انجز. واقف في النادي الاهلي لابس لبس الاسماعيلي، كلمت سحس صاحبي يجيلي انجز يا زميلي، وهات لي فيفي انا طالع من السلوم على السخنه، نورتوا كخنه ده جالكوا تخمه ومجالكوا تهمه، مش باين منكوا حاجه انتوا ازايز فهمتوا فينكوا في التلاجه. لابو الانوار التراك ده على فكره كان قوي جدا. ده برو باي مروان موسى، كان قوي جدا على فكره. التراك على فكره كان حلو وكان قوي جدا. انا الكليب بس اللي ما اندمجتش معاه، بس التراك كان حلو ومزيكته مختلفه عموما، والدنيا كانت جميله فيه عموما يعني. وعندك بعد كده بقى نيجي الراب اورداي، نزلت باتل بتاعت نادر سينس وكريم ماهر. الناس كلها كانت مستنياها الحته بتاعت فرغلي واحمد امام، بس بصراحه باتل دي قويه جدا من الطرفين. اول حاجه يعني كريم بالنسبه ان هو اول باتل ليه ويبقى بالمستوى ده حاجه قويه جدا. نادر سينس كان مختلف خالص عن الباتلات اللي فاتت، مش بيقف ويفكر وبيسرح في الكلام، هو عملها مره واحده فعلا كان مختلف، كان قوي، كان باين فعلا ان مستواه اتطور جدا يعني. وبعدين بس الوحش بقى في الباتل دي واللي انا ما عجبنيش اللي رايح واللي جاي عمال يرمي بار يعني. انت عندك في طلع سين، وبعد كده جميل، وبعد احمد امام، وبعد كده فرغلي. الموضوع ده حسيت ان هي بقت سيركل راب عموما، ما بقتش باتل. بس فعلا الناس اللي داخله تسمع الباتل عشان خاطر نادر سينس وكريم مدحت هتعجبهم جدا الباتل، بغض النظر عن الحته الاخيره بتاعت فرغلي واحمد امام. وبعدين برده مش فاهم حاجه برده من فرغلي واحمد امام يعني. فرغلي عمال يعمل بقى حركه بايده لا مؤاخذه، واحمد امام عمال يعمل له قلب. انت بتعمل ايه؟ باتل كانت قويه جدا، باتل كانت كويسه جدا على فكره. برده بخصوص راب اورداي برده طبعا بانديتا مش هيروح يسافر ارينا، طبعا دي حاجه ضايقتنا جدا بصراحه، دي حاجه ضايقت الواحد يعني، ان دي كانت هتبقى نقله حلوه جدا. وبعدين بانديتا قوي جدا في الباتل، ما جاتش معاه المره دي، اتمنى هي تيجي معاه المره الجايه يعني وتجيله فرصه ثانيه تبقى اكبر بكتير. وعندك بقى بالنسبه للحاجات اللي هتحصل قدام لحد دلوقتي المتوقع حدوثها يعني، عندك مثلا خيال بيجهز تراك اسمه احمص، وكابوس بيجهز تراك اسمه متلخبط. لسه مفيش اي تفاصيل عنهم لحد دلوقتي، هم بيتسجلوا حاليا او بيتجهزوا دلوقتي، لسه يبقى في تفاصيل اكيد هنتكلم عنها. وبرده عندك فرغلي هيعمل تراك تاني لمحمد رمضان. وعندك لورد بقاله فتره مختفي، ما فيش اي حوارات ولا اي جدل غريب حواليه تمام، وما اتكلمش برده عن تفاصيل ان هو ساب راب اورداي عشان خاطر الشركه، الكلام اللي احنا قلناه برده. فانا بقى اتصلت بيه عموما وجبته لنا البرنامج عموما عشان خاطر هو يقول الاخبار اللي هتحصل. يا لورد عامل ايه؟ الحمد لله. ايه الاخبار؟ الحمد لله. انا عمر، برنامج ايه الاخبار؟ بيك يا فندم. يا معلم مختفي بقى كده خالص، الناس مش عارفه ايه اللورد مختفي، فايه الجديد؟ والله بص، هو المفروض انا كنت مختفي عشان خاطر المفروض في شركه كنت انا متفق معاها، فاهم، الريفيو اتغير. تمام. طيب مهرجانات اهم، طيب مهرجانات بيجيبوا ارقام اكتر، دي
القصه اللي بتحصل مع اي حد بيراب ان لا معلم المهرجانات ومش المهرجانات، طب ما تفكك من الراب وتعمل مهرجانات. يعني الفكره كلها دلوقتي ان الشركه بعد ما كانت خلاص اتفقت معاك وان انت خلاص هتمضي وبتاع، قالت لك بعد كده هي عايزه حاجه زي من نوع المهرجانات بمعنى اصح. وقشطه يا معلم، في زمايلك عملوا كده، عملوا مهرجانات ومش مهرجانات وعادي، وبدل ما انت بتجيب على التراك مثلا 10 او 20 هتجيب 200 و300. قلت له يا باشا انا اقدر اجيب ال 200 و 300 ده والله العظيم بالراب، بس انا محتاج يعني زي ما بقول لك اللي هو ايه، امكانيات، وانا معيش اي امكانيات لان انا لوحدي بس. وبعد كده الحوار فكس، فانا اتضايقت بقى، وانت عارف انا بتضايق، فانا اللي هو فاهم، رحت جايب اللي هو ده حويشه عمري، فاهم، رحت جايب بقى كاميرات كتير، ورحت جايب اماكن، وجايب عربيات، وجايب بتاع اللي هو بيكم من غيركم وانا هقدر اعمل حاجه دي، فاهمني؟ بقيت شركه انت لوحدك كده. انا مع حالي بقى خلاص، فاهم. طب انت ايه دلوقتي، ايه جهزت ايه كده لحد دلوقتي؟ جهزت تراك اسمه بوتريكا. اوبا. ومجهز تراك اسمه دراجز مود. تمام. ومجهز تراك بس ما سميتوش، يعني مش عارف التراك التالت ده اسمه ايه بصراحه، ما سميتوش. حلو برضه. مش عارف، مش لاقي له اسم، فاهم، بس هو فعلا اسامي كتير فانا مش عارف. تمام. مجهز المفروض انا طالع حفله يوم 29 انا ومروان موسى وفريندز كرو وموسى سام، الحفله بتاعت يولو بلو. طب وانت الكليبات دي ناوي تنزل مثلا من امتى، مثلا في رمضان ولا العيد ولا؟ لا قبل رمضان وقبل العيد، يعني انا في الاسبوع الجاي نزل اول كليب منهم. انا عموما بصراحه مستني ال3 كليبات. وكده بقى لورد مش بره راب اورداي عموما، كده لورد زي ما هو في راب اورداي، صح كده؟ لورد زي ما هو في راب اورداي مش قوي برضه، لسه برضه. استحملت شتيمه كتير واستحملت اعلانات كتير، وانا ماليش دعوه، فاهم، انا كنت عايز اعمل حاجه انا بحبها وخلاص، واصلا راب اورداي اتعملت عشان انا باتل فيها، مش عشان ابقى واحد بيقدم. ايوه انا فاهم. لما الاول الناس اللي هي المفروض ان هم كانوا كبار صحابنا، لما قلنا لهم على قصه البرنامج وبتاع، عملوا علينا نجوم، وواحد منهم ريدي يبقى هو الهوستر، فلبست انا ابقى انا هوستر، فاهم، بس انا مش هوستر، انا باتلر. فانا ما بقتش باتلر، فغصب عني، فاهمني؟ فانا بقيت ايه، قاعد بعلم الشباب وبساعدهم وبكبرهم. فبدأ يتقال بقى اللي هو ايه، عارفين لورد مشهور ليه؟ عشان هو صاحب البرنامج مش اكتر، ومن غير البرنامج ما كانش حد عارفك. الباتلر اللي بيقول كده، مع ان هو زي احنا الاتنين اتشهرنا من البرنامج. بدأ حوارات تدور، ده عايز يباتل ده مش عايز يباتل ده مش عارف ايه. الموضوع ان بقى كله عمال يتكلم، انا فاهم. فانت مش عارف، وانت دلوقتي مش 6 باتلرز او 7، لا انت دلوقتي عندك ما يقارب 50 باتلر. راب اورداي بقت منظومه عموما. بالظبط، فاهم، فيها 3 اجيال. مظبوط. فانت بقى مش عارف بقى تلاقيها من هنا ولا تلاقيها من الرابرز اللي كارهين وجود راب اورداي، تمام، ولا من الرابرز اللي فاكرين ان احنا وحشين بسبب كلام الناس اللي مش عايزه نجاحنا، او اللي هو قشطه الترند ان نشتم لورد. فلا، انا امي وديني اهم من ان انا ابقى هوستر بكتير. وطبعا حوار ودني ده منكد عليا نكد الدنيا والاخره، لان انا اصلا لما باجي اسجل بلبس يعني فرده واحده عشان اسمع صوتي وانا بسجل، فاهم؟ ايوه فاهم. طب انا دلوقتي في واحده مش شغاله، فانا بضطر البس فرده واحده وابقى برضه مش سامع صوتي، فبقيت بطول في الريكورد كتير. ده غير طبعا ان انت اصلا انت يعني في ودن عندك مش موجوده، دي لوحدها تسد نفسك عن كل الحياه، فاهم؟ يعني انا لما رحت للدكتور من نفسي، قال لي بسبب الزعل وبسبب العصبيه الضغط اللي انت تبقى فيه عموما. والضغط وقله الاكل وكتر السجاير وكتر العصبيه، فاهم؟ انت مهمل في نفسك وبتاع. فطب انا عيب عليا ايه؟ انا ايه بكل ده بقى في الاخر، فاهم؟ باتلات وبتشتم فيها الباتلرز وعاملين يتخانقوا مع بعض وانا مش عارف اعمل حاجه، فاهم؟ اي نعم هم يعني لما باجي اتكلم بيحترموني، بس اللي هو ما انا مش هقعد كل شويه حل. ايوه انا فاهم.
وغير كده هم اخواتي، هم بيتخانقوا عشان هم اخوات مش اكتر، فاهمني؟ في جمهور اللي هم الناس اللي بتتابع راب اورداي اللي هي اكبر فئه اساسا، ده حقيقي. بس في فئه كده صغيره انا وانت عارفينهم عايز الرابرز عبيد عندهم. ايوه بص يا مان، احنا مش هنحضر حفلات، هنتفرج عليك وببلاش، وهتقول اللي احنا عايزينه، وهتغني على المزيكا اللي احنا عايزينها، وهتعمل الباتلات اللي احنا عايزينها، واللي هينجح فيكم هنشتمه وهنهينه وهنقل ادبنا عليك، واحنا حرين نشتمك بامك ونشتمك بابوك ونسب لك 100 مله ونسب لك 100 دين، وانت مالكش انك تتكلم عشان احنا بتوع ساركازم وبننتقد، وانت المفروض غصب عنك طالما بتقدم منتج وناجح فيه حقنا ننتقدك. وده فعلا كلام غلط اللي هم بيفكروا كل بيه. الكلام اللي فات ده ملوش علاقه بالانتقاد اصلا، بس انا مش هينفع اصلا يبقى في ايفنت راب اورداي لورد مش موجود فيه. ده لازم، ده هو اكيد. لورد موجود في كل الايفنتات كده فاهمني، سواء بقى قدام كاميرا او ورا كاميرا، فهي راب اورداي هم كلهم شخص واحد. ايوه انا فاهم. فمش هتفرق مين اللي هيقف يقول اهلا بيكم في حلقه جديده او مع دخلتك او بتاع، فاهم؟ لا بس انت لازم فعلا الموضوع يحاول يتحل، ان برضو خلي بالك يعني برضو ادينا شفنا الباتل الاخيره بتاعت نادر سينس وكريم جايبه فيوز عاليه جدا في الموضوع، فاهم؟ يعني بص، الاول راب اورداي كده الباتل لما بتنزل هي في 24 ساعه بتجيب 10,000. ايوه فاهم. الباتل اللي هي ضعيفه، الباتل النص بتجيب 14، الباتل الترند بتجيب من 15 ل 17. ده حقيقي فعلا. لكن ان باتل في 24 ساعه تجيب 28,000 ده كان اعجاز ده اكبر بصراحه. تارجت احنا جبناه في حياتنا بصراحه. وهي خلي بالك برضو الباتل يعني بغض النظر عن اللي حصل فيها اصلا، اللي نادر سينس وكريم كانوا اقوياء بصراحه في الباتل دي جدا. حقيقه بصراحه. انا بصراحه ما كنتش متوقع حاجه زي دي منهم هما الاثنين. يعني انا عارف ان نادر تطور وكريم تطور، ايوه بس مش للمرحله دي، فاهم؟ وغير كده ان هما الاثنين كانوا اخر باتل اتعملت في اليوم ده. يعني دلوقتي كده اللي نفهمه ان دلوقتي لورد بيجهز معاه دلوقتي بتاع 3 كليبات جاهزين هينزلوا قبل رمضان اغلبهم. وان في حفله برضو في اخر الشهر بتاع يلو بلو طبعا، وهتغني فيها التراكات الجديده. وان برضو لسه راب اورداي، بس احتمال كبير انك ترجع. احتمال كبير طبعا، لان هو اصلا انا سايباني الراب اورداي هو زعل بس. أيوة انت اللي هو عارف انت اللي هو ايه، انت لو دخلت طريق اليمين هتقع في الفخ، ولو دخلت طريق الشمال سبحان الله هتقع في الفخ برضه. ايوه فاهم. فاللي هو انت خروجك زعلان ووجودك زعلان، فانت مش عارف تعمل ايه، فاهم؟ بس انت في نفس الوقت انت بيكلمك باتلرز يعني خصوصا بتوع الجيل الثالث بيكلموني لا لورد مش على حظنا، فاهم؟ ايوه فاهم. ده احنا بنعتبرك القائد بتاعنا، انت مش عارف ايه، فاهم؟ انت اخونا الكبير يا عم، ما ينفعش احنا ده احنا اصلا حبينا البرنامج في الاول، متعودين ان احنا اول ما بنيجي نباتل انا اديك في حلقه بيك انت، لما يجي لنا بقى اخيرا ويبقى دخلنا راب اورداي ما نلاقكش، فاهم؟ فخصوصا الجيل التالت اكتر ناس عماله تشد فيا تاني، فاهم؟ فهو الحوار زعل خالص. يعني في ناس معينه في راب اورداي ما ينفعش تبقى من غيرهم، وانت منهم اكيد، فاهم؟ انت برضو يعتبر من المؤسسين اصلا للبرنامج عموما. انا على العموم لورد انا بتمنى لك التوفيق في اي حاجه عموما، يعني انت في الاخر والاول اكيد هتاخد القرار اللي يفيدك. حبيبي اكيد طبعا. تمام. وانا بصراحه فرحان انت معايا في البرنامج، بس حبيبي يا جدع والله شرف ليا. دي بقى كانت اهم التفاصيل بتاعت لورد والحوارات اللي دايره مع لورد الفتره الاخيره والشركه. احنا اول برنامج يتكلم ان لورد ساب راب اورداي عشان خاطر الشركه، واحنا اول برنامج يتكلم ان لورد ساب الشركه وهيرجع لراب اورداي، او مش هيرجع لسه، بس الموضوع غالبا هيتحل. ودي بقى التركات اللي نازله دي اهم اخبار لورد. البرنامج هنا حصل، هو مفيش غيرنا اساسا، مفيش غيرنا على الساحه اصلا، دي اهم الاخبار ودي اهم الديتيلز اللي تخص لورد. في برضو بقى حفله هتحصل بعد النجاح الكبير اللي عملته حفله يلو بلو، في حفله تانية عشان نجيب بقى التفاصيل برضو نفهم. الناس بتقول لك الاسماعيليه بعيد رفح، كلمنا الهوست بتاع الحفله دي وهو بقى يقول لنا التفاصيل دي كلها. ازيك يا محمد؟ انا عمر من برنامج او. ازيك يا حبيبي؟ عامل ايه؟ عامل ايه يا معلم؟ ايه الاخبار؟ الكل في الكل بتاع اليلو بلو. حبيبي عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله. ايه الاخبار؟ انا والله زي الفل الحمد لله. حبيبي مبروك على نجاح الحفله اللي فاتت. الله يبارك فيك يا صاحبي، الله يبارك فيك يا حبيبي. ايه بقى تفاصيل الحفله دي؟ الناس برضو عايزه تفهم القصه رايحه فين. تفاصيل الحفله، بص هو الاول بس يلو بلو ده بروجكت انا فكرت فيه
دي باختصار شديد يعني اللي هو احنا عندنا في اسماعيليه كان من 5-6 سنين الناس كانت بتنزل عادي تحضر حفلات وبتروح تدفع تيكت عشان تحضر حفله وكده. ده مبقاش موجود دلوقتي. مظبوط. فانا فكرت في الموضوع عشان تخلي الناس واحده واحده كده تنزل تحضر حفلات. لو قلت اصعب الموضوع اكتر على نفسي واخليها راب بس، اللي هو الموضوع عندنا هنا اصلا مفيش حد بيسمع راب، او اللي بيسمع بس ما بينزلش يحضر حفله. انا فاهم. جربت الموضوع طلع الحمد لله كويس بشهاده الناس اللي كانت حضرت كلها وبشهاده حتى الناس اللي كانت غنت في الحفله. كل الناس كانت مبسوطه الحمد لله، والفيديوهات اللي نزلت واتصورت في الحفله الناس ما كانتش متخيله، الناس اللي عندنا في اسماعيليه مش متخيله انه حصل في اسماعيليه. يعني اتشجعت ان انا اعمل واحده تانية بعدها باقل من 20 يوم. هي الحفله اللي فاتت بصراحه كانت مستوى عالي جدا بصراحه. الحمد لله. طب والحفله بقى دي يعني مين بقى يبقى موجود معاك فيها مثلا السبيشال جيست اللي موجود الدنيا؟ الحفله اللي جايه هيكون معانا مروان موسى سالم، ده المين ايفنت. معانا سبيشال جيست لورد شانتا، فريندز كرو، بندق. في ناس تانية بقى احنا ما بنعرفش عنهم غير في الايفنت نفسه. ايوه انا مفاجاه للناس ان هي الناس دي تظهر فجاه كده في الحفل. وانت بتقولي نجاح الحفله اللي فاتت، نجاح الحفله اللي فاتت ده والله مبني على دعم ناس كتير قوي، مش موضوع مش بسببنا احنا بس. يعني يوسف الطاي، لورد، مروان موسى. قبل الناس دي دخلت عملت سبورت للموضوع من غير ما يعرفوني ولا يعرفوا الموضوع، عجبهم الفكره بس عملوا سبورت للموضوع. فالناس دي كانت سبب كبير قوي من نجاح الحفله اللي فاتت. وهي بصراحه الفكره اصلا فكره جامده جدا بصراحه يعني. الحمد لله. والموضوع مش مقتصر على اسماعيليه بس، احنا مستنيين بس رمضان يخلص الناس تاخد اجازه وهنبدا نعمل حفله في كل محافظه. ده حلو جدا. سعر التيكت كام؟ والله بص الموضوع ما بيبقاش كتير يعني يعني احنا بص دي احنا مش حابين ان احنا نعلن عن اي حاجات من حاجة. يعني احنا حتى المكان بتاع الحفله ما بنقول، مش بنكتبه على النت. فعلا احنا ما بنبقاش عايزين عدد. بشهاده الناس اللي جت كلها المره اللي فاتت احنا سيبنا الناس تاخد راحتها في المكان بسبب ان العدد احنا كنا محددينه. عملنا المكان برايفت محدش يعرف حاجه عشان ما يبقاش فيه زحمه ودوشه بحيث ان الناس بس. فوالله الموضوع احنا مش باصين له، وده بشهاده الناس كلها، مش باصين له ان هو حاجه تجاريه وان احنا نكسب منها فلوس. احنا برضو الناس كانت شايفه المره اللي فاتت احنا تقريبا كملنا فلوس كتير قوي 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 من جبنا وما بصيناش اللي هي يبقى فلوس. ايوه احنا بس كل الفكره احنا عايزين نعمل حاجه مش اكتر. كان في برضه بوست انت كنت منزله بتتكلم فيه لو اي حد مثلا عنده موهبه انه بيعرف يقف على المسرح بيقدم اي حاجه يتواصل معاك وبتاع دي، ايه الفكره في الموضوع ده؟ والله بص اقول لك على حاجه، في ناس كتير قوي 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 اقوياء بدرجه كبيره عندهم موهبه بدرجه كبيره. مش بتكلم عن الراب بس على فكره، بتكلم في المطلق. هيرو بلو مش معموله للراب بس، معموله لاي نوع فن. بتعمل حفلات في كل الاشكال مش راب بس. احنا بدأناها راب بس، فاحنا قلنا نشوف الناس اللي محتاجه تطلع تقف على مسرح، اللي شايف ان هو عنده موهبه بجد ويطلع يقف وبيقول قدام جمهور. فانا كتبت البوست اللي انا نزلته ده، واوريدي جبت منه ناس هناخد منه اقوى حد، سواء بقى ايا كان بيقدم نوع فن ايه، هنطلعه في حفله كبيره مع الناس اللي احنا بنجيبها، بحيث ان هو يطلع يقول اللي عنده ده قدام جمهور. وهنعمل للباقي كلهم حفلة لوحدهم، وهنجيب لهم اسم برضه كبير بحيث ان هو يسندهم في اول حفلة دي. ايوه فاهم. فاحنا اي حد بيقدم اي نوع فن مش عارف يطلع مسرح، مش عارف هو حاسس ان هو عنده، يكلمني على طول. احنا مش هنتأخر على اي حد يعني. دي اكتر حاجة يعتبر ناجحة في البروجكت كله بصراحة يعني بجد. يعني الحمد لله. انا والله انا فكرت فيها كمان من ناحية تانية، من ناحية شخصية. انا كنت في يوم من الايام عندي حاجات عايز اقولها وعايز اعملها ومش لاقي باب او مش لاقي شباك ان انا اخلي حد يشوفني منه. فطالما انا في ايدي حاجة زي كده دلوقتي ان انا ممكن اعمل حاجة زي كده، وحتى انا بعيد بقى عن يلو بلو، بعيد عن اي حاجة في صفة شخصية. طالما انا في ايدي حاجة زي كده، دي حاجة ما ينفعش اتأخر فيها. دي كده الحفلة دي كده هتبقى اخر حاجة، وبعد بقى رمضان مثلا ولا في حاجة تانية قبل رمضان هتحصل؟ بص هقول لك على حاجة. اللي كان متخطط له يعني ان احنا نعمل الحفلة اللي فاتت دي اللي هي كانت يوم 2/4، اللي كان فيها ليجاسي وكان فيها سانتا وكان فيها سلايفر وكان فيها لورد ورع وموسى سام ومينو زين. مش عايز انسى حد، كان في ناس كتير قوي قوي يعني، مش عايز انسى حد بجد. وبندق الحفلة دي كان متخطط لها ان هي تتعمل 2/4 والحفلة اللي بعدها تتعمل بعد رمضان. في وسط الحفلة
الحفلة اللي فاتت دي قررت ان انا اعمل حفلة تانية في اخر الشهر من المنظر اللي انا شفته. فلا احنا يعني دي اول ما دي تخلص هنبدأ نظبط لحفلة كبيرة اوي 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 هتتعمل بعد رمضان. ده هيبقى حلو جدا. تمام. وبرضه الفكره برضه حاجه بقى مهمه جدا. مثلا دلوقتي واحد مش من الاسماعيليه يقدر ياخد التيكت ازاي مثلا؟ اقول لك على حاجه، احنا ما صعدناش الموضوع على حد. الحفله اللي فاتت عدد من القاهره مثلا كنا بنوصل او بنوصل له التيكت لحد عنده هناك في القاهره، واللي ما كناش بنعرف نوصل له او اللي جه يوم الحفله بالاتفاق معايا طبعا بحجز من قبل ما العدد يكمل كنت بديله التيكت اندور. بس حاجه كمان ان في يعني للناس اللي مستبعده اسماعيليه بينها وبين القاهره ساعه وربع بالكتير، ومكان الحفله اللي بيتعمل فيه المكان اللي بيتعمل فيه الحفله تمام قريب من الموقف اللي بينزلوا منه، مفيش مسافه بينهم 5 دقايق بالظبط. يعني هو او بمجرد ما بيوصل من الموقف بيوصل الحفله في 5 دقايق. تمام يعني احنا اخترنا مكان قريب من الموقف بحيث ان الناس لما تيجي ما تتوهش في محدش يتوه. صح لا الحمد لله الناس المره اللي فاتت اول ما وصلت اسماعيليه ما كملوش 5 دقايق وصلوا الحفله. انا محمد على العموم بتمنى التوفيق بصراحه ليك في البروجكت العظيم اللي انت بتعمله ده بصراحه. يعني ربنا يخليك والله العظيم يا حبيبي، وانت عارف انا بحبك ازاي، بحب البرنامج بتاعك جدا جدا جدا. ربنا يوفقك ويكرمك يا رب وتفضل كده دايما بنعمل حاجه مختلفه. حبيبي يا محمد، حبيبي يا معلم. دي كانت اهم التفاصيل والديتيلز اللي تخص حفله يلو بلو عموما. ادينا احنا جبنا الجنرال مانجر بتاع الموضوع نفسه هو اللي يتكلم وحكى القصه بتاعت الحفله. انا بتمنى له التوفيق في اللي جاي والحفلات اللي جاي. ايه ده في ايه؟ معلش عن المقاطعه، انا عايز اروح حفله محمد عاملها. حفله ايه؟ الحفله اللي محمد عاملها بعد كام يوم. ايه حفله ايه وكام يوم؟ انا مش فاهم حاجه. انت عايز ايه؟ انا عايز اروح الحفله اللي محمد عاملها عشان انا اخوك ولازم توديني، انا مهم. انا مش مجرد كومبارس بيصور. انت مش وراك مذاكره؟ هقول لك على حاجه. انت لو ما وديتنيش الحفله انا مش هصور لك. انا مش كومبارس، انا مش مجرد واحد واقف لك. ده استغلال يعني. استغلال. طيب خلاص بقى، مصلحه بمصلحه. انت عايز يعني تروح الحفله؟ ايوه خلاص حاضر، انا هوديك الناس. عيش. ماشي اتفضل. في تراكين برضه انا كنت عايز اتكلم عنهم لرابر اسمه موليف. تراك اسمه بره عني. تراك كان حلو. مستحيل بكام يا كاش وانا اشتريك، انا مثل اعلى ليك فانا بعمله وانت بتفيد. بطل تقول انك جنبي وانت اصلا بعيد، انا لاقي في جيبك اكتر ما انت نفسك ليكو. التعريس كان المقاول اللي بنا دول، انا اصدع من كتر العظمه فاتلك بنا دول. عندي مش هنجزها وحظك انت سهول يا تسمع عني كتير وما تصدقش الا لما اقول اما باك جاي يومك يا البيت بيتش. اجي مونيا قلبي ريتش، انا من غيري حفله بوظ. بس الفكره كلها ان الميكس والماستر برضه حسيت ان في يعني انا حسيت ان الاوتوتيون مثلا كان بيهرب منه في حتت. يعني انا هي ما اعرفش الفكره بتاعت الكليب اللي هو مصوره، بس انا اعتقد كليب كان هو بيغني وبيتكلم فيه كان هيبقى احسن. هو برضه في الاخر عامل مود غريب. يعني تراك عموما كليركس وكفلو حلوين، وانا بتمنى له التوفيق في اللي جاي فيه. في بقى تراك تاني انا سمعته اسمه ديفينشي. التراك ده صدمني. الكيك ده بيتي والسنير دي شغلي، مش بلف وادور انا سنيك في الدهري تعبان مطادور بيدور بالدور شعوذه في قبور. انا كاهن سفلي ماليش في مرضك النفس اي ذنب، انا في كافيه بشرب فيه مج دم. باخد من لحمك واكمل اللحن، انا باخد من فحمك الحرق بالسحل مش باجي بالزن. انا ماشي في الهد بحط الفيونك على اول اللي بيغنوا دول من الصعيد. يعني رابر اسمه اسلام ورابر اسمه كيكو. يعني بص يعني انا بصراحه السبيت بتاعهم عاجبني جدا، فلو عاجبني جدا، ليركس عجباني جدا. بس مشكله التراك ده ان هو كان يتصور كليب كان هيبقى حاجه تانية خالص. ميكس وماستر يبقى احلى. ناس في راب في الصعيد، في رابرز في الصعيد، في ناس بتعرف تعمل باتلات في الصعيد، بس محتاجه اللي يبص لهم، محتاجه اللي يركز معاهم. في ناس اقوياء جدا. الراب في الصعيد هيعلى. بتمنى التوفيق للرابرز دول ويشتغلوا اكتر وهيوصلوا وهينجحوا لانهم فعلا موهوبين. وكل تراك هم اكيد بيلاحظوا ان في اخطاء معينه بتحصل وهم اكيد بيعالجوها في التراكات اللي جايه. هي دي كانت اهم الاخبار اللي حصلت في الراب سين. هي النهارده حلقه اخبار بس. احنا بنجهز لرمضان والحلقات اللي هتنزل في رمضان وهتبقى مختلفه. ويا ريت برضو تساعدوني وتقولوا لي احنا ايه الميعاد المناسب اللي ننزل فيه الحلقه في رمضان، والحلقات اللي انت عايزنا نعرضها في رمضان تبقى عامله ازاي. واتمنى ان الفيديو ده يجيب 100 لايك. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير للفيديو، وتستنانا يوم الاثنين الجاي في حلقه جديده.